يا أبي باني مجد عمان الشامخة، نعتز بك ونرفع رؤوسنا في العلا. كنا في الماضي نرحل بعيدا من أجل لقمة عيش، والآن بفضل الله ثم بفضلكم أصبحنا في خير ونعمة. يديمكم الرحمن لنا ذخرا وينعمكم الصحة والعافية. في يوم نهضتنا فرحنا وافتخرنا، ولكم الولاء والطاعة، نحن على خطى نهجكم. يا سيدي سائرون، وسوف نصل بحكمتكم إلى بر الأمان. فيروز محمود.